وفي هذه الفقرة إخواني الكرام عندنا حكم مهم من أحكام التجويد، ألا وهو حكم الراء. قد يظنه البعض صعبا أو قد يستصعبه البعض، لكن هو حكم من أسهل الأحكام إن نحن عرفنا المبدأ الأساسي فيه. فالراء إخواني الكرام من الحروف التي تفخم وترقق. عندنا حروف مفخمة دائما، مثلا هي حروف الاستعلاء، خص ضغط قذ. وعندنا حروف مرققة دائما كالعين والباء والتاء إلى آخره. ولكن عندنا حروف تفخم أحيانا وأحيانا ترقق، ومن بينها الراء. هي في الحقيقة ثلاثة: لام لفظ الجلالة والألف والراء. الآن سنتكلم عن الراء. فالراء كما ذكرنا هي من الحروف التي تفخم وترقق، فلها حالات عديدة، ثمان حالات للتفخيم، 4 حالات للترقيق، وحالتان يجوز فيها الوجهان. 8 4 2. 8 4 2. كم المجموع؟ 14 حالة. 8 4 2 حتى نحفظها بشكل جيد. 8 ما نصف 8؟ 4. ما نصف 4؟ 2. 8 4 2 بهذا الشكل. فهذه الحالات لو نظرنا إليها بهذا الرقم 14 فنجدها يعني عددا ضخما، لكن لو عرفنا المبدأ الأساسي فيها فسنجد الراء من أسهل المباحث. المبدأ الأساسي إخواني الكرام هو أن الراء مرتبطة بشكل أساسي بالحركات الثلاث. مرتبطة بشكل أساسي بالحركات الثلاث، فهي مرتبطة بالفتحة وبالضمة وبالكسرة. فإذا كانت مرتبطة بالفتحة أو بالضمة تفخم، وإذا كانت مرتبطة بالكسرة ترقق. أعيد: إذا كانت الراء مرتبطة بالفتحة أو بالضمة، هاتان الحركتان، إذا كانت مرتبطة بالفتحة أو بالضمة تفخم، وإذا كانت مرتبطة بالكسرة ترقق. الأمر بسيط. إذن فتحة مفتوحة أو مضمومة تفخم، مكسورة ترقق. من هذه الحالات سنستنتج حالات أخرى. لاحظوا معي الآن، أعيد: مفتوحة أو مضمومة تفخم، مكسورة ترقق. ساكنة قبلها مفتوح، ساكنة قبلها ساكن، قبلها مفتوح، هذه أيضا تفخم. كل هذه الحالات. الآن مضمومة، ساكنة قبلها مضموم، ساكنة قبلها ساكن، قبله مضموم، أيضا تفخم. إذن 3 حالات هنا و3 حالات هنا. ذات الأمر سنطبقه على حركة الكسر. إذا كانت مكسورة ترقق، ساكنة قبلها كسر ترقق أيضا، ساكنة قبلها ساكن قبلها مكسور أيضا ترقق. إذن لاحظوا إخواني الكرام، من الحالات الثلاث الأساسية اشتققنا واستنتجنا 6 حالات أخرى، فصار المجموع عندنا 9 حالات. 9 حالات أساسية مشتقة من الحركات الثلاث بهذا المبدأ البسيط. المبدأ البسيط هو الحركات الثلاث. ما تبقى من حالات سهل شرحها إذا عرفنا نحن هذا المبدأ الأساسي الذي تكلمنا عنه قبل قليل. الآن دعونا نطبق هذا الكلام في هذا المثال الذي بين أيدينا. لاحظوا، ففي المثال الأول في الكلمة الأولى: تربص للذين يؤلون من نسائهم تربص 4 أشهر. تربص، لاحظوا إخواني الكرام، ما حركة الراء؟ الراء مفتوحة. إذن ما حكم الراء هنا؟ تفخم، مرتبطة بالفتحة. را، ترى، تربص، هكذا. الآن لاحظوا: 4. الآن يجب أن تستنتجوا ما حكم الراء هنا. ما حركتها أولا؟ حركتها ساكنة، الراء ساكنة. بما أنها ساكنة فسننظر إلى الحرف الذي يسبقها. ما حركته؟ ما حركة الهمزة؟ الهمزة مفتوحة. إذن الراء مرتبطة بحركة الفتحة.
بما أنها مرتبطة بالفتحة فهي مفخمة. لاحظوا، 4 أشهر للذين يؤلون من نسائهم تربص 4 أشهر. لاحظوا إلى الراء الأخيرة، فالراء الأخيرة إخواني الكرام راء مكسورة، أشهر، تربص 4 أشهر. لاحظوا بما أنها مكسورة فهي مرققة، يعني لو وصلنا نقول للذين يؤلون من نسائهم تربص 4 أشهر فإن هنا الراء مكسورة إذن هي مرققة. لكن لو وقفنا هنا، وكما تجدون الصلة فوق الراء، سنقف هنا. إذا وقفنا إخواني الكرام هذه الراء التي كانت مكسورة ستصير ساكنة. بما أنها صارت ساكنة سننظر إلى حركة الحرف الذي يسبقها، وما يسبقها مضموم، إذن ستصير الراء مرتبطة بالضمة، إذن بناء عليه سنفخمها في الوقف، سنفخمها. عرفنا كيف؟ لماذا سنفخمها؟ لأنها سكنت وما قبلها مضموم، فإذا صارت مرتبطة بالضمة. أشهر هكذا. أما إن وصلنا تظهر عليها الحركة الأساسية وهي الكسر وتصير مرققة. أشهر فإن، بهذا الشكل. إذن هذه هي الأحكام أو الحالات الأساسية للراء بشكل مبسط وعملي، أراه أنا من أبسط الأحكام في علم التجويد، فأرجو أن تكون الفكرة قد وضحت.